السلام عليكم. أهلا بكم متابعي قناة النشرة الطبية في حلقة جديدة. والنهاردة هنتكلم عن دواء سنابيجاب لعلاج تلف الأعصاب. وفي هذه الحلقة سوف نتعرف على المادة الفعالة والآثار الجانبية ودواعي الاستخدام وآثاره على الحمل وآثاره على كبار السن. فتابعوا معنا الحلقة دي لنهايتها. ولكن قبل الدخول في الحلقة لا تنسي الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس حتى يصلك كل جديد. ولو اعجبك الفيديو أو استفدت منه بمعلومات لا تنسي دعمنا بلايك أو مشاركة للفيديو. ما هي دواعي استعمال سنابيجاب؟ تخفيف آلام الأعصاب. هي الآلام الناتجة عن تضرر الأعصاب الذي قد يكون ناجما عن داء السكري أو إصابات الحبل الشوكي أو الإصابة بالهربس النطاقي. الهربس النطاقي هو آلام حارقة أو تشبه الطعن قد تستمر أشهرا أو سنوات بعد نوبة القوباء المنطقية. علاج متلازمة الألم العضلي الليفي هي اضطراب مزمن يتسبب في آلام تنتشر في العضلات وإرهاق ومشكلات في النوم. علاج نوبات الصرع الجزئية. علاج القلق. الآثار الجانبية: النعاس، الدوار، صعوبة التركيز، جفاف الفم، عدم وضوح الرؤية، زيادة الوزن، تورم اليدين والقدمين. تحذيرات تخص تأثير برجابالين وآثاره الجانبية. أفكار وميول انتحارية. قد يتسبب استعمال الدواء في أفكار وميول انتحارية. من أعراضها الاكتئاب، القلق ونوبات الهلع، مشكلات في النوم، التهييج، شعور بالضيق، التصرف بانفعال أو عدوانية أو اندفاع أو غضب، الهوس، نشاط مفرط عقليا وجسديا، التفكير في أذية النفس أو التفكير في الموت، محاولة الانتحار. يجب الانتباه إلى أي تغيرات فجائية وغير طبيعية في المزاج أو الأفكار أو السلوك وإبلاغ الطبيب المعالج بها، سواء كان مبلغ المريض نفسه أو أسرته أو مقدمي الرعاية له. إدمان سنابيجاب. إن الدواء عرضة لإساءة الاستخدام والإدمان، خاصة إن كان هناك تاريخ لإساءة استخدام الأدوية أو تعاطي المواد المخدرة. قد ينتج عن تناول الدواء اعتماد جسدي وتظهر أعراض الانسحاب عند التوقف السريع أو المفاجئ عن تناوله. من هذه الأعراض الصداع، الإسهال، الغثيان، اضطرابات النوم، رد الفعل التحسسي. قد يحدث رد فعل تحسسي للدواء، وفي هذه الحالة يجب الحصول على مساعدة طبية فورا. ومن أعراضها حكة بالجلد، طفح جلدي وبثور، تورم الوجه واللسان والحلق، صعوبة في التنفس. سنابيجاب والإدراك. قد يؤثر الدواء في الإدراك ويسبب النعاس والدوار، إلى جانب تسببه في عدم وضوح الرؤية. لذلك تجنب كل من القيادة واستخدام الآلات الحادة أو القيام بأنشطة تحتاج إلى التركيز واليقظة إلى أن تتيقن من تأثيره فيك. سنابيجاب والوزمة الوعائية. قد يتسبب الدواء في حدوث الوزمة الوعائية، وهي تورم في الطبقات العميقة من الجلد، ومن أعراضها تورم الوجه والفم، اللسان والشفتين واللثة والعنق، الحلق والحنجرة. قد تهدد الوزمة الوعائية الحياة إذا أصابت الحنجرة والمجرى التنفسي، مما يؤثر في قدرتك على التنفس. في حالة إصابتك بها يجب التوقف على الفور عن تناول الدواء والحصول على المساعدة الطبية. كذلك يجب الحذر عند وصف الدواء للمريض والتيقن مما إذا كان هناك تاريخ للإصابة بالوزمة الوعائية أو تناول الأدوية مرتبطة بحدوثها.
سنابيجاب والقلب. يجب الانتباه عند وصف الدواء لمرضى القلب خاصة المصابين بكسور القلب، إذ قد يزيد من سوء حالتهم. من أعراض تأثير سنابيجاب في القلب: احتباس السوائل في الجسم، تورم اليدين والقدمين، زيادة في الوزن، ألم الصدر. سنابيجاب والتنفس. قد يتسبب سنابيجاب في مشكلات تنفسية تهدد الحياة، لذلك يجب الانتباه إلى أن أي أعراض تشير إلى ذلك، مثل ضعف التنفس مع فترات توقف طويلة، ازرقاق الشفاه والجلد والأصابع، صعوبة في الاستيقاظ. تزداد احتمالية حدوث المشكلات التنفسية لدى كبار السن والمصابين بأمراض الرئة المزمنة. تناول جرعة زائدة. في حالة تناول جرعة زائدة أو الشك في ذلك، يجب التوجه فورا للطوارئ أو مركز السموم. من أعراض الجرعة الزائدة صعوبة التنفس وفقدان الوعي. سنابيجاب وكبار السن. كبار السن أكثر حساسية للآثار الجانبية للدواء، مثل الدوار والنعاس وعدم الاتزان والتأثيرات التنفسية. أيضا يقل لديهم خروج الدواء من الجسم نتيجة ضعف وظائف الكلى، مما يترتب عليه تراكمه بالدم. لذلك يجب الانتباه عند تحديد الجرعة اللازمة والحذر من إمكانية تعرضهم للحوادث أو السقوط. الحمل والرضاعة. قد يؤثر هذا الدواء في صحة الجنين أو الرضيع، لذلك يفضل تجنب استخدامه. إذا كنت تعالجين بالدواء، استشيري طبيبك إذا كنت تخططين للحمل أو أصبحت حاملا بالفعل، ولا تتوقفي عن تناول الدواء من تلقاء نفسك. كذلك اخبري طبيبك في حالة الرضاعة الطبيعية لكي يتخذ القرار الصحيح بخصوص العلاج. سنابيجاب والإنجاب. أثبتت البحوث الدوائية لسنابيجاب على الحيوانات تأثيره السلبي في الخصوبة لدى الذكور، إذ يقلل عدد الحيوانات المنوية. تناول أحد الوالدين لهذا الدواء قد يتسبب في تشوهات خلقية لدى الأبناء. حتى الآن لا توجد معلومات كافية عن هذه التأثيرات لدى البشر، لكن يفضل استشارة الطبيب إذا كان أحد الزوجين يتناول هذا الدواء. سنابيجاب والأطفال. لا يجب استخدام سنابيجاب للأطفال أقل من 18 عاما. طريقة الاستخدام والجرعة. تؤخذ كبسولات سنابيجاب عن طريق الفم 2 إلى 3 مرات يوميا مع الطعام أو بدونه، وفقا لتعليمات الطبيب. تحدد الجرعة تبعا لعوامل مختلفة، منها حالة المريض، استجابته للعلاج، وظائف الكلى لديه. عادة ما يبدأ الطبيب بجرعة قليلة تزداد تدريجيا مع الوقت، وذلك بهدف الوصول إلى أنسب جرعة لحالة المريض وتجنب الآثار الجانبية للدواء. إيقاف العلاج بكبسولات سنابيجاب. يجب إيقاف الدواء تدريجيا وتحت إشراف الطبيب، وذلك لتجنب تدهور الحالة المرضية المعالجة مثل سوء النوبات. أعراض الانسحاب. نصائح للمريض: تناول الدواء في مواعيده حتى تحافظ على ثبات مستواه في الجسم. بالجبالين عرضة لإساءة الاستخدام، لذلك التزم بالجرعات المحددة ولا تتردد في استشارة الطبيب في حالة معاناتك أي مشكلة في أثناء العلاج. لا تبدأ جرعة دوائية أو توقفها أو تغيرها دون الرجوع إلى الطبيب المعالج. احتفظ دائما بقائمة تحتوي على جميع ما تتناوله من أدوية أو فيتامينات أو أعشاب، وأطلع عليه طبيبك والصيدلي. اجعلها ملازمة لك في حالة الاحتياج لها عند الطوارئ. أبلغ طبيبك بأي أدوية تتناولها قبل أي عملية جراحية، وحتى وإن كانت في الأثناء. في حالة نسيان جرعة من الدواء فتناولها فور تذكرها، لكن إذا اقترب موعد الجرعة التالية فلا تتناول الجرعة الفائتة، واكتف بالجرعة التالية ولا تضاعف الجرعة. استشر الطبيب واطلب المساعدة إذا لم تشعر بتحسن الأعراض، أو إذا عانيت آثار جانبية مزعجة، أو كان لديك أي تساؤل.
المعلومات السابقة لا تغني عن استشارة المتخصصين. سينابيجاب دواء يستخدم فقط بوصفة طبية. الزم الحذر عند تناوله والتزم بتعليمات الطبيب، ولا تتردد في طلب المساعدة لأي سبب كان، فصحتك مهمة.